ايه اللي انت بتعمله ده؟ في ايه يا مروان؟ انت مجنون ولا ايه؟ اخر مره شفت فريده ميت يا ريتال. وانا هشوف فريده فين؟ معرفش. انا بسالك سؤال وتجاوبيني عليه. قلت لك معرفش. ايه اللي في دماغك يا مروان؟ انت اللي قتلت والد شمس وبعدين قتلت ولدي مش كده؟ ابني شمس ايه وابنك ايه؟ شمس نفسها شمس قالت لي على كل حاجه. انت السبب في اللي حصل لها، لكن هي ما كانش عايزه تقول. كانت خايفه على البيت ده، كتمت في قلبها عشان النار ما تولعش وتاكلنا كلنا. هي اللي قالت لك كده؟ انت اللي قتلت فريده عشان ولدك بس هو اللي يجري في البيت ده؟ ابن اخوك مش ابني. نسيت اقول لك، حسن عنده ولد تاني، يعني لو راح واحد مش هيزعل غير اللي ما عندهوش، كان بيتمنى ضفره. سامعه؟ سامعه؟ سامعه؟